تعالوا بقى اقول لكم ازاي الطاجن بتاع المحلات بتاع الكشري بيطلع جميل كده، وهقول لكم على التفاصيل بتاعته والاسرار بتاعته، وهقدمه بطريقتين مختلفين. كملي الفيديو. هتيجي بقى في حله كده سخنه وتنزلي باللحمه وتسيبيها لحد ما تنزل كل السوائل اللي فيها من ميه بقى لدهون، ولونها يتغير، وبعد كده نكمل باقي الوصفه. انت عارفه الطريقه دي احنا كنا عملناها في البشاميل قبل كده، هي دي طريقه تعصيج اللحمه. بالنسبه بقى للمكرونه انا كنت سايباها تتسلق جنبي، والمكرونه احنا بننزلها نص سوا. تمام. في ناس بتحطها نيه، بس دي انا يعني متاكده مليون في الميه انها بتطلع معجنه، والمحلات ما بتعملهاش بالطريقه دي، المحلات بتعملها نص سوا. دلوقتي بقى اللحمه المفرومه خلاص لونها اتغير معايا، ببدا انزل عليها بالبصل والفلفل الاسود واسيبها. اول ما خلاص كده شويه البصل دبل معايا وتحس كده ان هو يعني بقى طري يتاكل، انزل عليه بالفلفل الحامي واسيبهم بقى يتشوحوا كده مع بعض شويه، واوطي النار عليها واسيبها تستوي مع الفلفل والبصل. وبعد كده خلاص اتاكدت ان اللحمه استوت وكله بقى تمام، ابدا انزل بالتوابل بتاعتي. بس قبل ما انزل بالتوابل هقول لكم على حاجه. انا هنا اخدت شويه لحمه وشلتهم على جنب، هقول لكم في الاخر انا هعمل بيهم ايه. وبعد كده انزل بصوص طماطم مضروبه في الخلاط ومتسبكه على النار، بس كده من غير ولا نقطه زيت ولا اي حاجه. نقلبها كويس مع اللحمه، ولقيت ان القوام بتاعها كان تقيل قوي، فهزودها شويه من الميه علشان تبقى الصوص بتاعها سائل كده معايا، ويقدر ان هو يكمل باقي تسويه المكرونه في الفرن. تمام. ننزل بقى بالتوابل بتاعتنا. هي هتبقى عباره عن معلقه من المنكهات اللي احنا عملناها سوا قبل كده، وانا نزلت لكم الفيديو بتاعها، تقدروا ترجعوا تشوفوها. هي دي سر الطعم بتاع المطاعم، المنكهات دي. وهزود عليها بابريكا وتوم باودر، بس كده. هي دي صدقيني سر طعم المطاعم. وبعد كده انزل بالملح واظبط الدنيا، وخلاص هي كده خلصت عندي. المهم بس ان احنا نقلب اللحمه كويس علشان التوابل والملح يتظبطوا، ما يبقاش فيه حته حادقه وحته عدمه. نيجي بقى نجهز بالطاجن بتاعنا. الطاجن ده ما فيهوش حاجه بتلزق، تمام. فلو انت شايف الطواجن اللي عندك ألمونيا وبتلزق، تقدري تدهنيها زيت كده خفيف. وبعد كده الطريقه الاولى عندي ان في بعض المحلات بتنزل كده بالصوص بتاع الصلصه واللحمه مع بعض في الاول، بعد كده تحط المكرونه، وبعد كده تنزل بصوص طماطم لوحده، بس ما بيبقاش كتير لان اللحمه فيها صوص طماطم والصوص بتاعها سائل مش تقيل. ننزل كده بشويه صغيرين وتغطيها كويس جدا، يكون بقى في غطا، تعمليها بورق فويل وتشيليها في الفرن على طول. الطريقه التانية بقى، ودي اللي هي المؤكده بقى، دي اللي المحلات كلها بتعملها، ان هم بيجيبوا اللحمه لوحدها بره وصلصه الطماطم لوحدها. طب بيحيقوها بايه؟ بنفس الحقيقه اللي احنا لسه قايلينه، ملح ومعلقه من المنكهات اللي احنا عملناها وبابريكا وتوم باودر، بس كده. المنكهات دي فيها ورق لورا، وفيها حبهان وكبيبه صيني او كبه صيني، كل الحاجات دي بتبقى مطحونه. احنا عملناها قبل كده، تروحي تشوفيها. هي دي بقى الطعم بتاع المطعم، بيبقى فيها جوز الطيب، بيبقى فيها كل حاجه. المهم برضو ارجع ااكد في المعلومه دي، انك لازم تقلبي الاكل كويس جدا علشان توزيع التوابل والملح. اما بقى بخصوص صوص الطماطم، هو مش مطشوش ولا حاجه، هو مجرد طماطم معصوره ومغليه على النار، وبنحيقها بملح وكمون، والموضوع خلص على كده. بس بتبقى خفيفه شويه، الصوص بيبقى خفيف، ما بيبقاش مسبك تقيل، علشان يكمل سواء المكرونه في الفرن. نيجي بقى في الطاجن نحط طماطم الاول، وبعد كده اللحمه، وبعد كده ننزل بالمكرونه، وبعد كده الطبقه بقى الاخيره صوص الطماطم بيكون من على الوش. وبرضو اقول تاني، احنا حطينا صوص طماطم تحت، فاللي فوق هيبقى زياده حاجه بسيطه. بصي انا هنا الطماطم مش للاخر، لان انت هتغطيها، دي برضو الطاجن ده كمان هو هيتغطى ويتحط في الفرن، هيطلع بقى يبقى بالشكل الجميل القمر ده. نقوم على طول بقى قلبينه في الطبق، هقلبه واجيلكوا. تمام، قلبته. الحركه اللي هتحصل دلوقتي مش اي حد يجربها، لازم يكون حد متمكن علشان الدنيا ما تبصش منه. الطاجن كان سخن، فجبت شوكتين كده من الجناب وزنقت بيهم الطاجن ورفعت. لو شوكه منهم فلتت، انت اللي هتتبهدلي يعني. ده كان الطاجن الاولاني. نبدا بقى ننزل بالدقه كده. احنا قلنا طريقه الدقه في الفيديوهات بتاعه الكشري، لو عايز ترجعي تشوفيها، وممكن انا اقولها لك سريعا كده دلوقتي. معلقه ثوم،
ملح، كمون، ميه. ظبطتي الملح خلاص، ضيفي خل وليمون. الليمون اختياري على فكره. والشطه اقول لك برضو الطريقه بتاعتها، مع كبشه من صوص الطماطم، بعد كده تحطي ضيفي عليها الشطه. وبكده ادي الطاجن التاني كمان اهو كان طلع وقلبته. وهنا بقى كنت ظبطته عشان اللحمه كلها وقعت ورا الطبق، فظبطته وجبتهولك. كده الفيديو بتاعي يكون خلص. الطريقه التالتة هنزلها لكم بكره بكل تفاصيلها، عشان دي حكايه لوحدها. متنسيش بقى تعملي اعجاب وشير للفيديو لو عجبك، وتفعلي الجرس لو انتي على اليوتيوب. اشوفكم على خير في الفيديوهات اللي جايه.